مالك يا جيهان هاني؟ مش مبسوطة من جولتك النهاردة في الدار ليه؟ اكيد مش مبسوطة من ادارتك للدار يا اعتماد. ليه يا هانم؟ كل الملاحظات اللي حضرتك نبهتيني ليها في الجولة اللي فاتت انا نفذتها، الا المطبخ. الا المطبخ يا اعتماد. احنا فين هنا؟ في دار المسنين يا فندم، اللي حضرتك بنياها من مالك، وربنا يجزيك كل خير عليها. طب وهي الاصناف المسبكة واللي السمنة على وشها قد كده دي تناسب المسنين اللي هنا برضو؟ هي دي مش كانت اهم ملحوظة في جولتي اللي فاتت؟ معلش، اوعدك المرة الجاية مش هتلاقيها بالمرة خالص. وهي الحياة فيها كم مرة جاية بس؟ انا اسفة والله، لكن اسمحي لي، انا حاسة ان حضرتك كده في حاجة مضايقاكي. ما اتضايقش ازاي بس وانا بعيش وسط دايرة من الاخطاء والكراهية. الو. ايوه يا عصام. يا ريت حضرتك ترجعي بسرعة يا هانم. الأستاذ رمزي جوزك وزياد ابن حضرتك وعادل أخوكي واكلين بعض جوه الفيلا، وأنا لوحدي على البوابة ومش قادر أسيبها وأدخل لهم. معقول اللي بيحصل ده؟ كأني سايبة شوية عيال صغيرة عايزين اللي ياخد باله منهم؟ ده انتوا أصغركوا عنده 26 سنة. ليه كده؟ أنا متحملة كل أخطائكم وأنا ساكتة، بحاول أتجاهل تصرفاتكم الشاذة الغريبة وأتعايش معاها عشان حلم عشت عمري علشان أحققه. بيت مليان حب وسلام، اديتكم ولسه بديكوا كل حاجة عندي، وانتوا مش قادرين حتى تحاولوا مجرد محاولة لرد الجميل بتحقيق الحلم الوحيد اللي في حياتي. يا ماما انا كنت قاعد في الهول بتفرج على الدوري الانجليزي وماليش دعوة بحد، بصيت لقيت عادل دخل عليا من نفسه، اخد الريموت ونقل على قناة تانية. شايفة جيهان الولد ده بيقول عادل من غير استاذ ازاي؟ استاذ ايه بس يا عم؟ انت هيف مني والله، انتوا الاتنين هيف من بعض، وبعدين لا انت اخوها ولا انت ابنها، ومحدش فيكم له حق في البيت ده غيري. انا جوزها وليا كل الحقوق عليها. هو حد ناهبها غيرك يا سي رمزي؟ هو ناهبها بعقل؟ ده مش سايب حاجة لحد. اخلصوا يا فشلة، انتوا عايشين عالة علينا. ما حدش على غيرك، وما احترمتش نفسك هقوم اظبطك، فاهم؟ ده راجل كبر وخرف. اخلص يا قليل الادب يا صايع. طب تعالى بقى وانا اوريك الصياعة. كفاية بقى، حرام عليكم، انتوا بتعملوا فيا كده ليه؟ لو ما انتوش قادرين تساعدوني في تحقيق حلمي بلاش تحولوني كابوس. سيبوني اقاوح فشلي في تحقيقه بشوية امل ان اقدر اغيركم واعيش بيكم سعيدة في اللي فاضل لي من عمر. إلا ما حد فيكم قال لي بعد الشر ولا بعد عمر طويل حتى قد كده مش قادرين تقاوموا الشر اللي جواكم، ولو حتى بالتمثيل عليا. انتوا ايه؟ انتوا مين بالظبط؟ اهدي بس يا ماما. انا ماما ايه يا عم؟ ده انت حيالله ابن المرحوم جوزها، وغيرها كانت رمتك في الشارع. طب تصدق بقى هضربك تاني. بس يا زياد، ابقى ماما ازاي وانت ايدك عمرها ما طبطبت عليا ولا اتمدت لي بكوبايه ميه في عز تعبي؟ ماما ازاي وانا بعد ما ربيتك وكبرتك لقيتك كاتب بكل جحود في صفحتك على الفيسبوك انك اتحرمت من حنان الام لانها ماتت وهي بتولدك، وانك عشت مع مرات اب. انا بالنسبه لك مجرد مرات اب يا زياد. ايه ولا طمران فيه يا اختي؟ وانت كمان اختك ازاي؟ فهمها لي دي. ده انت مش سايب حد لو قايله انك بتكرهني عشان امي كانت السبب في موت امك، ومليون مرة حاولت افهمك ان اللي كان بينهم هو الشحن الطبيعي اللي بين اي ضرتين عايشين في بيت واحد، وان الحريقة اللي ماتت فيها والدتك النيابة اكدت انها قضاء وقدر وما هياش بفعل فاعل، وبرضه ما انتش مقتنع لانك مش عايز تقتنع، وكأنك سعيد بالشر اللي في قلبك والكره ليا. لا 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 يا اختي، انا ما بكرهكيش. لا يا راجل، ما بتكرهنيش،
ده حتى عصام فرد الامن بتاع الفيلا رغيت معاه بنفس الكلام. ومش بس كده، ده انت كمان عايز تنتقم من مين يا عادل؟ تنتقم من مين؟ مني انا اللي ما سبتكش حتى بعد موت الكبار وخليتك جنبي، وعمري ما حسستك انك مش ابن ابويا، رغم اني كنت بتعذب وانا بمدلك ايدي بالخير وانت قلبك شايل لي كل الشر ده. وانت يا رمزي بتعلنها وبكل قوة انك جوزي وليك عليا حقوق. طب والواجبات اخبارها ايه عندك؟ ها؟ حقوقي انا عليك كزوجة فين يا رمزي؟ جيهان انا انت خدت حبي وخدت فلوسي واخلاصي، خدتني كلي على بعضي وبإرادتي. وقت احتياجك لحقوقك كنت ببقى مراتك وعليا الطاعة والتلبية، لكن للأسف وقت احتياجي أنا لحقوقي منك كنت بلقاك مع غيري بتاخد منك حقوقي أنا فيك. خنتني كام مرة يا رمزي؟ جيهان أنا وكام مرة قلت للي معاك بالكذب إنك زوج تعيس وعايش من غير مشاعر مع زوجة باردة. الزوجة الباردة دي ياما لمت كرامتك اللي انت بتبعترها قدام الأمن والخدامين وانت راجع سكران وبتتمرمغ في الأرض، وانا بعمل نفسي مش شايفاك وانت بتمد ايدك على فلوسي اللي في الدولاب. إيه انت كنت؟ ايوه كنت. في كل مرة كنت بشوفك وفي كل مرة كنت بحاول اكون باردة زي ما انت بتوصفني. شفتوا انتوا قد ايه ظالميني وجرحني، وان انا الوحيدة في البيت ده اللي بتدي كل حاجة وما بتاخدش اي حاجة، واننا للأسف بنعيش في بيت ملعون شياطينه لافينه بالحقد والكراهية. دي اول مرة بواجهكم بالشكل ده، وعشمي ان صرختي المرة دي تكون هزتكم من جواكم وتفرغ عقولكم وقلوبكم من شرها، وتساعدوني ولو مرة واحدة في تحقيق حلم حياتي في بيت ما فيهوش غير الحب وبس. مين؟ انا جيت يا جيهان هاني. حضرتك صحيتي احضر لك الفطار؟ ادخلي يا منادية. صباح الخير يا استهاب. صباح النور. لو سمحتي ناوليني الأجندة والقلم وافتحيها لي على صفحة تاريخ النهاردة وهاتي لي النضارة. انتي هتكتبي المذكرات قبل ما تفطري؟ على ما تحضر الفطار. اقفلي الباب وراكي كويس. حاضر يا استهاب. وعندما عدت من دار المسنين كان لقائي بالثلاثة، رمزي وعادل وزياد. كان لقاء صعبا للغاية، ولم يكن هناك مفر هذه المرة من أن أبوح بكل ما تحمله نفسي من مخاوف، أنني أشم رائحة الحقد في بيتي. لقد واجهت زياد وكأنه ابني، وعادل وكأنه أخي، ورمزي كأنه زوجي. واجهتهم وكأنني أعيش. لا، لن أترك لهم أموالي بعد موتي ليعبثوا بها وتكون سببا في الخطايا والأخطاء. لقد قررت وقريبا عندما يعود محامي من إجازته السنوية أن أكلفه بإبرام تنازل رسمي عن كل ما أملك من أموال وعقارات لصالح الأعمال الخيرية ولدار الخاصة للمسنين. ما تسيبي الأجندة اللي في إيدك دي وتتكلمي معايا زي ما بكلمك يا جيهان. حاضر يا رمزي، ويا ريتني أسمع منك اللي بتمناه بعد مواجهة امبارح. بالمناسبة ما كنتش أتخيل إنك تعريني امبارح بالشكل ده.
ده بس اللي استفزك في كل اللي قلته امبارح؟ ومع ذلك انا عريتك في ايه؟ هي خيانتك ليا وسكرك وفرجة الخدامين عليك مش كانت على المشاع يا رمزي؟ طب هو موضوع يعني اخداني فلوس من الدولاب ده، هو انا مش جوزك وليا عندك حقوق؟ لك عليا كل الحقوق مش كده؟ يا اخي كفايه بقى واتكسف. ده انا عامله لكل واحد فيكم مصروف يفتح بيتين. بتمدي ايدك ليه؟ وبعدين انا كنت فاكراك هتدخل تقول لي كلام تاني خالص غير ده، كلام يطمن ويستحق ان اسجله في اجندة مذكراتي دي. مش هتفرق كتير، ما انا عمري ما قريت في اجندة مذكراتك دي حاجة تنصفني. يا فرحة قلبي يا ناس، ما تعرفيش يا ست هانم قد ايه انا مبسوطة ان حضرتك وافقتي تحضري كتب كتاب اخو جوزي يوم الخميس. يا نهار ابيض يا ناس، دي الزاوية الحمراء كلها هتنور. ربنا يخليكي وربنا يقدرني دايما على خدمتك، زي ما انت كده هترفعي راسي قدام جوزي وقدام اهل جوزي. انت لسه عايشة معاهم في شقة واحدة يا منادية؟ ايوه طبعا، الشقة واسعة وسيعانة كلنا. وموافقة كمان ان اخوه يتجوز معاكوا؟ وما وافقش ليه؟ ما هو غلبان روخر وهيجيب منين شقة في الزمن اللي احنا فيه ده؟ وبعدين بقى يا ست هانم، طول ما كلنا بنحب بعض لو تربة كده هتساعدنا. عندك حق، بالحب بس الدنيا تساعد الكل. انا اعرف بيوت اكبر بكتير من بيتكم يا منادية، واللي عايشين فيها عددهم اقل من عددكم بكتير، ومع ذلك بيوت ملعونة بالكراهية. جهزي لي الحمام قبل ما تروحي. انا جهزتهولك، حمام الهنا قبل النوم. اتفضلي. بقولك ايه، انا هقفلك الاجندة بنفسي اهو. ايوه حلوه، شوط بقى، جول حرام عليك، الماتش هيخلص. مساء الخير يا واد يا زياد. بقول لك ايه، اوعى تمد ايدك على الريموت. انا متابع الماتش. اطلع اوضتك يا اخويا، فيها شاشه. يا عم شاشه ايه بس؟ بقول لك مساء الخير. طب بقول لك ايه، نتمسى زي ما انت عايز بقى، خير ماشي شر ماشي. تصدق انت عيل عبيط ياتش بياي قميصي بقى. الله افهمني، انا كمان عبط منه. عاملين ناكل في بعض ونتخانق على فرجة، والباشا رمزي دخل لجيهان يتسهوك لها وزمانه لها منها حزمة ألوفات. وادي التلفزيون اهو اتقفل. عايز تقول ايه بقى؟ حابب ان احنا نتسهوك زيه يعني؟ مش هياكل معاها حبيبي، لان دي من البداية مش سكتنا. احنا نساعد بعضينا وناخد منها اللي نقدر عليه. طب ما هي بتدينا من نفسها. بتدينا ايه؟ مصروف زي التلامذة يا راجل؟ ده اللي في دولابها بس يقرب من 1,000,000. احنا اولى بثروتها من الغريب. دي لو ماتت ملناش فيها جنيه. ده انت حيالله ابن المرحوم جوزها. طب ما انت حيالله اخوها من امها، يعني مش من العصب. يبقى خلاص حلت نفسها اهو. اللي يقدر ياخد منها حاجة ياخد ويباصي لاخوه. لا، ايدي في ايدك، قول ورايا. عليا وعلى اعدائي. عليا وعلى اعدائي. يا عصام. نعم. انت يا عصام. ايوه. بقول لك ايه، افتح لي الباب خليني امشي. حاضر يا ست. هي جيهان هانم نامت؟ لا يا سيدي، بتاخد حمامها وهتنام. والاخوه العداء؟ اختي اهو كل واحد متربص بالتاني. بيت غريب اللي احنا فيه ده. صاحبته بنته بالحب طوبة طوبة، لكن للأسف ربت بين حيطانه تعالب وتعبين. انت اللي اكتشفت جثة جيهان هانم في البانيو؟ ايوه يا سعادة البيت ظابط، من ساعة واحدة بس، يعني من اول ما جيت. احكي لي اللي حصل بالظبط. اول ما جيت رحت على اوضه الهانم عشان اصحيها زي كل يوم واحضر لها الفطار، لكن خبطت كتير ما ردتش. قلقت، فتحت عليها ما لقيتهاش في سريرها، ولقيت كل حاجه في مطرحها من ليله امبارح. استغربت، قلت هي ما نامتش في اوضتها ولا ايه؟ لكن لما لقيت الاجنده مفتوحه عرفت انها باتت في الاوضه عادي يعني. وايه علاقة الاجندة بكده؟ اصل يا سعادة البيه قبل ما امشي ليله امبارح انا اللي قافلاها لها بايدي،
وقامت دخلت على الحمام، وعشان كده اول مكان فكرت فيه النهارده الحمام. وهناك لقيتيها غرقانه في البانيو؟ ايوه يا بيه، ايوه، منه لله اللي عملها، ان كان جوزها ولا اخوها ولا ابنها. عادل لا هو اخوها ولا زياد ابنها. انت يا حضرة الضابط بتتكلم دلوقتي مع المخلوق الوحيد في البيت ده اللي له شرعية وحقوق. انا رمزي جوزها، واللي ياما عانيت معاها من حقد الاتنين دول ونصحتها تطردهم ورفضت، لكن ادي النتيجة. رمزي ده اخر واحد يتكلم عن الشرعية والحقوق. ايه الله يرحمك يا اختي، رمزي ده اكتر واحد عذبها وجرح كرامتها. جثة اختك طول الليل في البانيو، ازاي ما اكتشفتهاش طول الوقت ده؟ ولا انا اكتشفتها يا حضرة الضابط. ما تستغربش يعني سيادتك، كل أوضة فيها حمام صغير، يعني ما بنحتاجش الحمام الكبير إلا إذا كنا في الهول أو هناخد حمام لا مؤاخذة. كنت فين امبارح؟ ها يا باشا؟ كنت قاعد بتفرج على ماتش لمحمد صلاح في ليفربول، أصله كان بيلاعب النني في الأرسنال. الطب الشرعي أكد إن الجريمة وقعت حوالي الساعة 11، والمنطقة حوالين الفيلا هادية، يعني أي صوت عادي يتسمع. إزاي ما سمعتش استغاثة ولا أي حاجة وانت فرد الامن بتاع بوابه الفيلا يا عصام؟ والله العظيم يا فندم ما سمعت همسه حتى، ولا في حد خرج ولا حد دخل، بالعكس ليله